بسم الله الرحمن الرحيم. يا مبيد يا بدود يا حل المشكلات، يا بعيد يا قريب يا حل المشكلات، يا مدبر يا شديد يا حل المشكلات، يا جبار يا متكبر يا حل المشكلات، يا مصور يا مفيد يا حل المشكلات، يا حكيم يا قديم يا حل المشكلات، يا حسيب يا بديع يا حل المشكلات، يا مجيب يا رقيب يا حل المشكلات. رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين. رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين. فسبحان الله حين تمسون وحين تصبحون، وله الحمد في السماوات والأرض وعشيا وحين تظهرون. يخرج الحي من الميت ويخرج الميت من الحي ويحيي الأرض بعد موتها وكذلك تخرجون. حميم. تنزيل الكتاب من الله العزيز العليم. غافر الذنب وقابل التوب شديد العقاب ذي الطول. لا إله إلا هو إليه المصير. والله الذي لا إله إلا هو عالم الغيب والشهادة، هو الرحمن الرحيم. والله الذي لا إله إلا هو الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر. سبحان الله عما يشركون. هو الله الخالق البارئ المصور، له الأسماء الحسنى. يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم. رب أوزعني أن أشكر نعمتك التي أنعمت علي وعلى والدي، وأن أعمل صالحا ترضاه، فأصلح لي في ذريتي إني تبت إليك وإني من المسلمين. يا مبيد يا بدود يا حل المشكلات، يا بعيد يا قريب يا حل المشكلات، يا مدبر يا شديد يا حل المشكلات، يا جبار يا متكبر يا حل المشكلات، يا مصور يا مفيد يا حل المشكلات، يا حكيم يا قديم يا حل المشكلات، يا حسيب يا بديع يا حل المشكلات، يا مجيب يا رقيب يا حل المشكلات.
رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين فسبحان الله حين تمسون وحين تصبحون وله الحمد في السماوات والأرض وعشيا وحين تظهرون يخرج الحي من الميت ويخرج الميت من الحي ويحيي الأرض بعد موتها وكذلك تخرجون حميم تنزيل الكتاب من الله العزيز العليم غافر الذنب وقابل التوب شديد العقاب ذي الطول لا إله إلا هو إليه المصير والله الذي لا إله إلا هو عالم الغيب والشهادة هو الرحمن الرحيم والله الذي لا إله إلا هو الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر سبحان الله عما يشركون هو الله الخالق البارئ المصور له الأسماء الحسنى يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم رب أوزعني أن أشكر نعمتك التي أنعمت علي وعلى والدي وأن أعمل صالحا ترضاه فأصلح لي في ذريتي إني تبت إليك وإني من المسلمين يا مبيد يا بدود يا حل المشكلات يا بعيد يا قريب يا حل المشكلات يا مدبر يا شديد يا حل المشكلات يا جبار يا متكبر يا حل المشكلات يا مصور يا مفيد يا حل المشكلات يا حكيم يا قدير يا حل المشكلات يا حسيب يا بديع يا حل المشكلات يا مجيب يا رقيب يا حل المشكلات رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين فسبحان الله حين تمسون وحين تصبحون وله الحمد في السماوات والأرض وعشيا وحين تظهرون يخرج الحي من الميت ويخرج الميت من الحي ويحيي الأرض بعد موتها وكذلك تخرجون حميم تنزيل الكتاب من الله العزيز العليم
غافر الذنب وقابل التوب شديد العقاب ذي الطول لا إله إلا هو إليه المصير والله الذي لا إله إلا هو عالم الغيب والشهادة هو الرحمن الرحيم والله الذي لا إله إلا هو الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر سبحان الله عما يشركون هو الله الخالق البارئ المصور له الأسماء الحسنى يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم رب أوزعني أن أشكر نعمتك التي أنعمت علي وعلى والدي وأن أعمل صالحا ترضاه فأصلح لي في ذريتي إني تبت إليك وإني من المسلمين